السلام عليكم، معكم محسن محفوظ من Digital Arabians. هاد المرة غادي نشوف واحد النوع اخر تاع les tableaux، والصراحة ماشي نوع اخر، غير هو spécial واحد شويه، لان تندخلو فيه بحال جمال ولا سميات ولا شي حاجة بحال هكا، اذا تينفع بزاف. Type نحاولوا نفهموه شويه. درنا ال type ديال هذا ديال les notes اللي شفنا داك النهار، درناهم float بحال هكا. اذا float دخلنا هنا des valeurs float، يمكننا ان نديرو هنا des caractères، مثلا M O U H C I مثلا N E voilà، غيخرج لك. بلاتي نزيدو هادو لهنا les indices، voilà غادي يخرج لك طابلو فيه سميتي، فيه محسن بحال هكا. هذا طابلو ديال les caractères، يمكننا نتعاملوا معاه بحال هكا. طابلو ديال les caractères تنكريو بحال تنديرو بحال بغينا نكريو طابلو عادي، ولكن تنديرو type caractère وتنديرو مثلا سميه، غنسميها انا S على الحرف الاول تاع string ولا chaîne de caractères، ونشوفو شحال من caractère فيها. مثلا هذا اللي عندي حاسبو انا عارف شحال فيه بالضبط. نشوف شحال فيه. عندي فيه 8 ديال les caractères. نقدر نخدم ب8، ولا غالبا ملي ما تنكونش عارف تندير واحد 100 تاع les caractères ولا شي حاجة، ما كاين باس، واخا تيعمر لنا شوية ال mémoire، ولكن les PC دابا ديال دابا فين تبان قدامهم 100 ديال les caractères. كاين اللي الصب عنده مثلا ولا دابا 16 جيجا في la RAM، les serveurs تاع ولا les PC تاع ال Mac راه دابا راه تبارك الله راه 32 جيجا في la RAM، ما يعني ما غتجيو ما هادي حتى حاجة. Voilà، اذا تنديرو واحد S، تنديرو la taille اللي 100% انها غتكون كبر من داكشي اللي تندخلو ولا الطول ديال داكشي اللي تندخلو، وتنديرو scanf عادي كما تنديرو ديما، ولكن في بلاصة ما نديرو pourcentage C على شكل انا غندخلو caractère، تنديرو pourcentage S. Voilà، تنديرو pourcentage S، ولكن هنا تنديرو and S السمية تاع الطابلو، وما تنديروش المعقوفات بحال هكا لانه تيدخلهم بوحدو. المهم تعرف كل حرف فين غيدخلو في هاد الطابلو هذا بوحدو بلا ما. اذا هادي من الحوايج الزوينة اللي عاونا فيهم. اذا printf بطبيعة الحال، printf حتى هي نفس الشيء، غندير لها هنا pourcentage S وندير ليها ال S حتى هي طابلو ديال les caractères. اذا دابا هاد ال programme شنو غيدير ليا؟ عندي problème هنا، printf، voilà printf هنايا مثلا، اي حاجة دخلت ولا دي اي حاجة دخلتها ودرت entrée تيعاود يكتبها لي هنا. اذا هادو هما فين تدخل مثلا donnez votre nom، votre prénom، et cetera et cetera. اذا بحال هكا تخدم، تدير هنا مثلا nom وتدير nom واحد اخر تديرو prénom وغادي هكا. اذا هذا كيفاش يخدم. اذا هاد les tableaux de caractères تيكونوا مهمين بزاف الصراحة في سميتو خصوصا في les programmes تاع ال C، كنتي غتعامل مع les caractères، les chaînes caractères، بغيتي شي واحد تدخل السمية ديالو، خصوصا ملي ندخلو les structures وداكشي غادي نحتاجو اننا ندخلو السمية تاع les employés ولا les étudiants ولا داكشي، غنحتاجو شي نتعاملو مع des chaînes caractères. اذا هادو تينفعو بزاف. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا، لان ال principe ديالهم ساهل اصلا، راه بحال كان عليا ندخلو في ال tutoriel اللي فات، ولكن قلت انا نديرهم tutoriel ديالهم بوحدهم باش تركزوا عليهم. اذا ممكن تلعبوا بهم كما بغيتو، تانفيرسيوهم وديك الهضرة. هادشي غنشوفو من بعد، ونشوفكم فيديو اخر ان شاء الله.